وعلينا وعليكم البركة في الرزاق وفي المال وفي الديور وفي الصحة وفي الامال وفي الدين. والله يرزقنا ويرزقكم حجه في مقام النبي لنا وليكم وجميع المسلمين يا ربي. واللي ما قاش يمشي للحج، الحج كاين في الدنيا. الانسان اللي قال استغفر الله عليا وعلى والدي وعلى جميع المسلمين، فمنه شي مؤمن كيستغفر كتوصلك الدعوة ديالو، وانت عاوتاني ملي كتستغفر كتوصلك الدعوة ديالو. راه الالوفات كيدعوا في النهار كتجيك الدعوة ديالهم. سمعتي؟ قال لك اللي ما لقاش ما يصدق يبقى يستغفر. خدام كيستغفر، ناعس كيستغفر، غادي كيستغفر، في الطريق كيستغفر. كتقولي سبحان الله العظيم تدعيه، كتقولي لا حول ولا قوة الا بالله تدعيه، كتقولي لا اله الا الله تدعيه، كتقولي استغفر الله تدعيه. المهم استغفر ديال السابح كتبقى استغفر في فمك، كتجمع وكدوز الميزان. اختار من الفلوس واختار من الماكلة واختار من الحوايج واختار من كل شيء. تكون بخير، ما تبقاوش تثيقوا في الناس اللي كيقول لكم داوكم على بعد. راه قهرون الناس كيعيطوا ليا كيقولوا لي داوينا على بعد ونصيفطوا لكم الفلوس. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. هذيك اللي كيقول لك نداويكم على بعد، راه ما كاين لا نداويك على بعد لا والو. ما تبقاوش تعيطوا ليا وتقولوا لي داوينا على بعد. سمعتي؟ سولني على شي حاجة فيها مشكل، سولني على الامراض ديالكم. قلت لكم السيدة اللي تقياس اللي كتوكلها عجوزتها ودمرت عجوزتها ومرضت هي وديك الوليدات اللي كيتزادوا مكرشه. البنية عندها ديك قوة الشيء اللي كيخلق فيها مكرشمها، انما اللي كانت الام مسحوره وكان عندها التوكه لداخل، السحر لداخل، وملوكه. حتى ديك الوليدات اللي كيتولدوا كيخلقوا مقيوسين معاقين ولا عميين ولا مرض. تصور البنت مريضه راسها مشتت والمفاصل ديالها وعندها العرق ديال القلب كيتلوى. الوليد اخر حالته كوما، الوليد اخر حالته كوما، المراة كوما. والمراة فيما تجي تسرق الشعر ديال الراس من الحمام. باقا لدابا البنت ولدها كبرت الجوج باقا كتسرق الشعر من الحمام ديال مرت ولدها، تسرق ليها الملابس دير. كل واحد عايش بوحدو وباقا كدير هذيك الحالة. محشوماش. حسبي الله ونعم الوكيل. اتقوا الله في عرايس ولادكم وعرايس الولاد، اتقوا الله في العجايز واتقوا الله بعضياتكم. ساعات العالم راها قربت، راه ما بقاش تجي الشتا، حتى حاجة ما بقاش تجي في وقتها. شوف اللي حدا راسو من الذنوب سعداتو، اللي حدا راسو من الشر ديال الناس سعداتو، اللي تقى الله وتقرب لله سعداتو، سعدات اللي تقرب لله سعدات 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 سعدات. ايوا السيدة مسكينه ديما ها قريبه علينا هنايا، ديما كتجي عندي كندوزها، كنصرع هي وليداتها، كنحزم الريوس، كنتقيا، كندير، كنقول لها ديري استفراغ ديري استفراغ ديري استفراغ. منو ديك الطبخة ديالتي اللي قلت لكم وكتقيا. قالت لك تقيت باتاي ولا البارح، قلت لك وشرب داك الماء بوحدو شربته ودرتو في فمي عاوتاني. قالت لك بقيت نطلع وداك الشيء شاد ليا هنا، كنطلع كتشد واحد الحالة انا خطيرة وعندها بومزول. كنطلع وهي تطلع واحد الحشرة بالجناح والرجلين، حشرة هكا بالجناح عريضة يمكن عند الدبانه. راه هي عندي دابا، هي واخا قصتها وتهرسس راه شدها في كلينكس، راه صورتها وغنصيفطها لكم تشوف السحر شي يدير. شفتوا هذيك التقيه والحشرات شحال هادي؟ عباد الله. خرجت ليها الدواء القلب والدواء المصران. قلت لها المصران خصك ديري الاستفراغ، ها الحصة اللي غادا، ها الوصفة اللي غدير بها الاستفراغ. وصدرها ملي قلبت ليها البلاصة ديال القلب لقيت غير ضلعه مركوزه لداخل. كيجيو عندي قومان مغاربة، الناس من برا هادي كيعانوا بالقلب كيعانوا بالقلب. ملي كتقلبي كتلقى اكثرية عندهم ضلعه مركوزه لداخل، خشية لداخل ديك الضلعه، وكتعطي الحرق للقلب وكيبقاو يتبعوا على القلب. هو باش غيعرف الطبيب راه باين راه عندك الضلعه مركوزه، راه كيضرك القلب، راه كيضرك القلب، كيعطيك فيتامينات ويعطيك هادي ويعطيك هادي. ولا حول ولا قوة الا بالله. بنادم ملي كي واحد ملي جات لعندي مسكينه كنلقى عندها ضلعه مركوزه ودارت تقياس، كتقيس زي كاس الحرش مطحون. دخلنا عليك بالله. وهراب عليها الراجل ومشى وخلى ليها جوج وليدات بنيه ووليد. هذه اللي وكلاتها سحراتها وعطاتها زي كاس الحرش مطحون، وبحال مخربقه في راسها شوية. ايوا السفرغاس درنا لها الباروك هذا، رجعت الباب ما كدخلهاش ولات كال diamant. خوتنا المسلمين جراو ليها على الراجل ودمروها في الصحة ديالها. وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. والله العظيم الا قلبي توقف ما بقيت قدرت نهضر. اللي كيوكلوا خوت المسلمين الطروفه ديال الحنوشه، الزاج مطحون، الزيكاس. اختي العزيزة ولا خويا العزيز، عاد كبريها شوية وتشرف وكتندم. كتشوف ديك الانسان كيتعذب وكتحيد من ديك الحالة اللي كتكدر فيها وكتكبري شوية وكتندم. هذيك السيدة اللي قلت لك سحرت مرت ولدها وكتقيد الحشره، مرضت، قال لك جاها الحجر الكركر ما بين العظومه، ما بين المفاصل، واجت وحالتها وبقات كتجري بها في السبيطارات، ولات كدوش ليها ولبسها وكتبكي وكتقول لها اسمح لي، اسمح لي يا بنيتي، اسمح لي يا بنيتي. مشاو داروا ليها التحاليل، جبدوا ليها، ضربوا لها ديك اليبره هنايا، جبدوا ليها الدم باش يديروا لها التحاليل. ديك اليبره دارت ليها كره هنايا وعواج ليها اليد وبقات معلقه، ما خلات بيه طبيب. واش حنا درنا اليبره ديال التحاليل مرة واحده؟ واش الناس داروها مرة واحده؟ الناس راه طابو، عمر اليبره دار الكره هنايا وكتعوج اليد وكتمرض وما لقات ليها شي الدواء. خلاتها مرت ولدها، قالت لها انا بيدي ما عمرني سمعت الكركر عندها ما بين المفاصل، الركابي الكركر. قال لك الكركر ديال الحجر عندها ما بين المفاصل ديال العظومه، ما بين الكتاف، هنا وهنا وفي الظهر. الشيء اللي كيخدم بديك بالصحة وبديك القوة اللي يعطيك الله كيتعدى بها الانسان على خوه المسلم. اتقوا الله في راسكم وجزاكم الله هو خير. برطاجوا معكم هذا الفيديو، الله يرحم الوالدين. الا ما تبرطاجوا معكم هذا الفيديو يروح على العموم باش الناس يستافدوا. انا قلت لكم الاستفراغ في رمضان، اللي كيستفرغ في الايام الله عادي، ملي كيستفرغ في رمضان كيتقيا، كيكون الجسم خاوي، كيتقيا، الريحة خانزه، الدار كتخنق، الجسم كتبقى تخرج منه الريحة خانزه. استفرغوا في هذا رمضان، ما تزقلوش، وعبدوا الله في هذا رمضان، وصدقوا في هذا رمضان، وتقربوا الله وتقربوا للعائلة وتقربوا لجيرانكم، وديروا صلاة الرحمه، ما تبقاوش قطع الهضره، واللي بعيد عليكم عيطوا في التليفون، ورحموا بعضياتكم وجزاكم الله بخير. دعوا لي مع بنيتي اللي قلت لكم كان عندها القلب، دعوا معاها، راه ما بقاش دارت العمليه، وين القلب كيضرها شوية وطحس، عندها ال tension تيطيح ليها، ومع هذيك القلب شوية الدقة وطاحت وتهرسس. اللي كتعيش برا عاودوا دعوا معاها بحال العواشر، الله يجازيكم بخير. دعوا معاها في السجود، قال لك اللي كيدعي معاك ملي كيصلي ويسلم ويدعي معاك في السجود من قلبه كتكون الدعوة قريبه الله تعالى تبارك. وقال لك الله تعالى تبارك ملي كيدعو بزاف ديال الناس كيدعيو لك، كيكون شي واحد فيهم مؤمن وقريب الله كيستجب الدعاء ديالو. راه بالدعاء ديالكم مابقاش دارت العملية الكبيره. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. دعوني مع بنيتي، الله يجازيكم بخير. الا ما دعوا معايا ودعوا مع بنيتي ودعوا مع جميع المسلمين، الله يشفينا ويشفيكم ويشفي وليداتكم ويشفي جميع المسلمين. الله يشفينا ويشفيكم ويشفي جميع المسلمين. جزاكم الله بخير. ديك المراة اللي حامله 15 عام قالت لك الكريشه ولات كتحرك وكتجي عندي كتبع الكرش، كبرت تبارك الله، واللهم يبارك. الا ما دعوا معانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشريفة فاطمة. هذه واحد السيدة مسكينه كدير السفرة، عندها السحر موكل، كدير الستفراغ ديما. هاد الايامات غترجع دار الستفراغ باتي اللي كنعطيكم، وقالت لي هذاك الشيء في المعدة في شكل. قالت لك وهي تشرب الماء ديال الزاوية وبقات تطلع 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 كتتقاسم، هي تطلع ليها الحشرة بالرجلين والجناح. هي ملي مشات تهزها وداكشي تفصلت طرف ديك الحشره. يعني بزاف ديال الناس كيتقيوا حشرات، الدود، طرفه ديال الحنوشه، الزيكس مطحون. حسبي الله ونعم الوكيل. انا غندير فيديو غادي نوريكم هادشي ان شاء الله. دعوا مع هاد السيدة بالشفاء، الله يجازيكم بخير.